فيها مواد إغاثية، فيها معلبات مثلا، فيها 12000 يعني غطاء، فيها 120000 شمع، فيها كمان صحية 16000. إضافة إلى ذلك من الناحية الطبية احنا جبنا مجموعتين، 2 kit تاع الغسيل الكلى اللي حينفعوا للفحص. في كمان جبنا إضافة إلى ذلك شاحنات بمواد المياه والإسكان حيكون فريق المياه والمهندسين بالمشاركة مع جمعية الأطفال العربية والجمعيات اللي تشتغل على الموضوع على إعادة تأهيل مراكز الإيواء. عارفين يعني داخل الوضعية مع شريكنا من الأحمر العربي السوري. بالنسبة للأقسام الثانية زي ما حضرتك تفضلت، يمكن يكون في انطباع إنه اللجنة الدولية للصليب الأحمر تشتغل بس على الإغاثة، بس زي ما حضراتكم بتشوفوا اليوم يعني في أقسام مختلفة، يعني إحنا مش بس إغاثة وهدفنا مش بس نوصل السلة، يعني معانا اليوم قسم المياه والإسكان، قسم الصحة، قسم الحماية. ولما نقعد مع بعض ونحكي في هالاجتماعات المتفرقة حتكون فرصة إن أشرح لكم أكثر شو بنعمل كل واحد من القسم، شو ممكن نقدمه، ونسمع منكم شو هي الاحتياجات. لا لسه. Thank you.